4. 6 6 6. والله انت اليوم ما تفوزني الا انا افوزك. شنو انت تفوز ليك؟ يلا يلا، لعبة ثانية. ابلع بشك. حرامات. يلا يلا، الجولة الثانية. بهاي الجولة انا راح افوز عليك، انت ما تفوز علي. لو تموت. عجبكم الاتاري؟ اي والله بابا، حيل عجبنا. ولدي، حبايب قلبي، انتم اخوان، مفروض ما تتعاركون سوا حتى لا تشمتون الناس بيكم. هسه شوفوا ايش قد حلو قاعدين عقال وتلعبون. عاشت ايدك بابا، واعذرنا، بصراحة ال play فد شي. بابا، لعباته يخبط. تستاهلون انتم ولدي، ايش عندي غيركم؟ اخاف اني ما موجود. انتم اخوان، ما يصير تتعاركوا، لازم واحد يسند الاخ مثل ما فهمتكم. نصيحة ابوكم لا تنسوا ابد. يلا لعبوا وتونسوا.